تطلع لنا طباريس. نعم. لان راتبي ما يكفي، يا دوب اصغرهن مو اكبرهن. زين ساندرا، كفو منكم شباب. إيه. شباب، شوية ساندرا تكبيساتها ضيفوها، ترى جوها كلش يخبل. حياتي. يخبل. ابن العراق الغوالي، دقيقة خلينا نشوف ابن العراق. خنزير خنزير، والله ما اعرف. المهم، ايش قد صار لك ماكو شيء؟ ما لابقه؟ اي. اي، اخر بعبوس شفته من الميتة، ومن بعدها غيرت الميول، ركبت قلقول. حياتي ابن العراق، قياساتي. قياساتك ابن العراق؟ عارفه، ايه. قياساتك يعني. انا الماديات كلها، يا اول يصرف لي يصير قياساتي. يعني على الصرف يعني على الصرف. يخلص الاشتراك ينسد الباب بوجههم. زين، يجي واحد يقول لك سندريلا، انا مشتهيك وما عندي. هو مشتهيني وما عنده؟ عادي، نبدل الآية بس. تبدلين، بدلي يعني. ايوه، ابدل الآية، يعني مو هو اللي يسوي، انا الفاعل هو المفعول به. لا خطيه، مو جاي هو متعنى عليك وصاحب مصلحه. لا والله. لا، اي والله خطيه. شوف، فاتحة سبيل، اني فاتحة ميتم. ساندرا، عايشه وحدك؟ ايه، عايشة وحدي ويا بزازين اثنين وقريني اللي ياكله. قرينش منو؟ احنا مو يقولوا لك اكو قرين وياك؟ أي. كل واحد عنده قرين، حتى قرين ياكله، يعني انا عايشة ويا بزونتين وقرين. ذاك اليوم سمعت يمك ولد يعني. اه، هذا صديقي رمروم، مثل اخويا والله، الله يشهد. لا، انا ادري بيك صريحه. هو إيه، لا، انا اذا اكل اقول لك اكلت. ابد ابد، يعني ابد. ما عندي لحية مسرحه. زين، انت بنيه لو مو بنيه حاليا؟ يعني تقصد بنيه لو ولد، لو بنيه لو عذراء؟ لا، يعني ما تزوجتي، نقول مثلا، مو انا ما اقدر الفظ مثلك ربي. لا لا لا، شو منفصلة منفصله. ها، سابقا انت كنت مرتبطة بزوجك؟ كنت مرتبطة بزوج مثل ما انت تفضلت. قلت يا معود لا تطببينا بالحياة، رجال يعني زوج، مو زوج، زوج يا معود. سلمي لي ابو سيف يسلم عليك. وعليكم السلام. يعني ايش قد صار لك هسه انت ما حاضنة الانسان اللي تحسين به؟ والله بصراحة يعني فوق ال5 سنين ابو حسين. ابو حسين، إيه، بدون. ابو حسين، يعني ماكو، الهرمون الانثوي عندي صار خشن. زين، اذا اجاك واحد قال لي شاب اريد اتزوجك بس داس بداس. شنو داس بداس؟ يعني واحد كل. واحد كو، يعني انا نيتشه وينيتش؟ اي. لعبتي ذولا. لا، بشرفك. وي، لا، خصوصا اذا عنده فلوس. أي. واطلع برا اقول مشققني، طلع بواسير على اساس. لا. ابيض وجهه قدام العالم. ما عنده ماديات، افتح بث بي وبامه، اطشرهم للعائلة واحط الصورة مالته خلفية حتى يعرفون هو ياكله. زين، هو حبك، يحبك يا اخي، يحبك، بس ما عنده يعني شو؟ شو اسوي له بي؟ شو اسوي يعني؟ عندي هواي يحبوني، شو اسخن بيهم؟ انا اريد ماديات. والله يا عمي صريحه انت. والله. والله صريحه الحمد لله. قدمنا تنازلات للمفلسين اخر شيء، اول ما يصير عنده ماديات احنا اللي نداس علينا، فلهذا خلص. لنفترض اجاك واحد عنده ماديات ايه. وقال لك اني شهوتي من مرة بس تمصيلي. شنو شاوته بالمرة بس تمصيلي؟ من ورا، من ورا. من ورا امص اياه؟ اي، تمص الورا ويخلص. ومو مشكله. بس عنده فلوس. ولعبتي لك لعبتي، حتى اشتري له اذا ما مكفي اللي عندي ال40. اصطناعي. عندي طبيعي واصطناعي، هو شنو يريد؟ زين، السؤال. ايه. طبعا خليها ببالك، انا احترمك. حياتي، تاج والله راسي. العظيم احبك بغض النظر عن شقاك، انا ادري بيك قلبك نظيف، انظف منه ماكو، متاكد. قلبك. بس انت تشاقين. سؤال. ايه. العير ياخذ الروح لو الطلقة؟ العير ياخذ الروح خالته. لا، جديات، العير ياخذ الروح لو الطلقة؟ اكيد الطلقه. غلطانة. شلون بالله؟ غلطانة. نجرب؟ لا لا، ما نجرب، ان شاء الله من نلتقي بالسويد نجرب. راح اروح للامازون، جيب لنا اثنين. نشوف يا اول ياخذ الروح. الف رحمه على والدتك. قياساتي. فدوة. تعالى. الشباب بالسويد هم بالشارع تسمعي منهم كلام مثلا لو؟ بالسويد هنا شي كلام يعني تصجيم وهيك شي؟ اي. لا، وين؟ ماكو. ياكلون. تتمنين واحد يغتصبك بالشارع، صح؟ لك افتح البلكون، قمت انا اتحارش بيهم. وما قعد وما قنيات؟ لا، ياكلون، اقول لك فايتين بقضايا انهم قيات. طب. لك قضاياهم كلها ملفاتهم قيات على مود ياخذ الجنسيه. وين يصدشمني؟ الله وكيل يصدميني اللي بالسويد هم الصومال. تحياتنا للصومال، والله العظيم. لا لا لا، زين زين، هم حبيتي شخص؟ اكيد. ليش ما لعد كملتي وياه؟ ابن قحطه، لان امه تنيج وتاكله. والله العظيم كنت فز عذراء قدامه، بس عشت وحدي، طلع ابن قحبه. والله كان قدامي النبي عيسى، اخر شيء طلع انطونيو سليمان بلع القير. منين هو هذا؟ من وين؟ جناسي. يعني عربي وليس عراقي؟ لا، جناسي يعني هو مو واحد. يعني هواي حبيت انت. خفيفه، شو اسوي؟ زين، سمعتك تقولين ترتاحين شيء اسمه نيش وكتل ونيش وخني. اي هاي اني احب العنف، الساديه. اني احب يكون عنده فلوس واني عنفه. انت تعنفي لو هو؟ زين، بال wire مال الشاحنة ما صايرة هاي الشغلة؟ لا، حزام، نعال، هيك كفوف، امسكه من كفشته، من لحيته هيك. هاي مو نيش، هاي عذاب. اطلع قهر الله بي. حتى راح يموت، حتى ما يقوم بعد. ليش؟ هو ما طول لبقى، اكيد ما يقوم. شغلته من ورا هذا. لبيش ساعة تشتغلين بالنادي هذا النادي؟ لبيش ساعة تبقين؟ بالجمعة وسبت من 4 العصر للفجر، 4 الفجر. ويوميتها زينة؟ مكسبها زين لو؟ لا لا، شبوحي يرحب. إيه، شبوحي، شبح امريكا، صح؟ سجلوها يا ولد، شبح امريكا، حطوه بالقائمة. والله لا تعرف صار بيني وبين شبوحي. احكي لي. وي لا يا معود، قوة صالحنا. احكي لي، لا، احكي لي، شبح صديقي ترى. احكي شبوحي، اطلع اسرارنا ابن العراق. احكي احكي. والله شوف، هو شنو منو جابه؟ جلودي. جلودي. جلود جاب لي اياه. ايه، جلودي، ايه. انا اللي نزل لي موطه، انا دائما شعار البث: امه تنيج كوسها اسود تبلع تشبه اللي نزل لي الموطه. اجى هو نزل موطه. حلو. طشرته، ما خليت مسبة ما نزلتها على شبوحي. شو هذا؟ اني عرفت اجى من طرف الجلاد، فدا شاقه وياهم. انا من اغلط اغلط على الام، بس هو من دخل غلطت عليه. هو ما تدخلت بامه. شو هذا؟ سب امي، هو سب امي. ما احكي لك، فشكته فشكته. قام يسوي لا افتح بيج بث. انا ايش طلعت عليه لقب؟ هو مو يصيح لي بربوقها قحبه السويد، انا طلعت عليه قلت له: انت مو شبح امريكا، انت منيوك امريكا. والله زين، شنو شغلة الافغاني؟ الافغاني هذا بلاعيب. كنت اشتغل بمطعم، تحياتنا لايران، للخميني اللي دا اشتغل يمهم هسه، يعني يراقبون بثي. والله المدير يراقب بثي، عنده قواد لبناني يترجم له شو اقول. زين، شنو شغلة؟ ابو حسين، كانت اللي دا اشتغل يمهم زوجته ما تبلعني، واقفة لي هنا تخاف على اللي عندها. فسويت منو؟ جوي قاموا يركبون براسي منو: تعالي، هذا الافغاني يريد وحده، هذا بالناس وعالم وعنده ماديات وما ماديات. ارتبطت به، والله طلع ما عنده ماديات وقاعد بالاسود واسمه اسود وعليه قروض. ايه، اجى هداني سكوتر، سكوتر ما اعرف انتم شو تسمونه. اي، مال الكهرباء، اي، الكهرباء. اشترى لي سكوتر ب 5000 كرون، يعني 500 دولار. هاي شنو؟ على مده يريد يشوفني انه انا شوفيه، انا ما طمعان بيك. ابو حسين، طببت للشقه مالتي لين انطرد من الشقه. قلت له: تعال عيش وياي، خلاص نحن احنا ما طول نحب بعض. كلها باسبوع لك، خفيفة خفيفه، خرب ان اقدم تنازلات بدون ما استفاد شيء. اجى للشقه، انطرد من الشغل، هو ترك الشغل. لقيت له شغل، قلت له: قوم اشتغل. هو شلون اول ما فات بحياتي قال. لي والله العيشك اميره، ممنوعة تشتغلين، من مستحيل. حلو. ايه، قلت هذا هو، اجى السند، اجى السند، وانا بنفس الوقت قلت ارتبط بيه حتى زوجته هاي تتركني، حتى تحل بالشارع، ما اعرف شو اسوي. اخر شيء راحت الصديقه، قلت لها اذا ما طلع من الشقة مشتكي عليكم اثنيناتكم. راسل صاحبه، طلع من الشقه. ماكو اسبوع اسبوعين، شو اسوي؟ جيبي لي سكوتر. اخذ السكوتر مني، اخذ قحبه. زين، كان حاسبتي على النيتشات، انت منطي نيتش اكثر من السكوتر. حسبي الله ونعم الوكيل والله. يعني هي هذا السكوتر ب 500 دولار. اي والله، لك رخص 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 رخص، لك كرامتي صايرة سجادة بالسويد، لك كرامتي صايرة السجادة الحمراء مال المشاهير. خاصة نفسي. شلون خاصية نفسي؟ خل اخسر نفسي. يشيلوا لك البويضات. اي، وبعد ما يصير يعني. هو اساسا حبي ما يجيبون اطفال، هو ما انتهى قداته. يعني ما يوصل البيت الرحم. يعني هاي لازم تجي ورا ما ينزل هو تسوي حتى يفوت الحيوان يسوي تلقيح. بعد نفخين. لازم نفخن حتى يسوون تلقيح. انا بعرضك. والله العظيم. شباب، كفو منكم. شباب، بشرفكم ضيفوا لنا اياها، ضيفوا لنا اياها لانه جوها كلش حلو. ولا العير واحد كان حاط الصوره، امك تنيج اللي حطيت الصوره، انا اعلمك انزل. انفشرت. يا صوره يا صوره. واحد يسوي سكرينات. يلا، ما يخالف، خليه يسوي screen. شباب، ضيفوها بشرفكم لانه ايش وقت اخر مرة؟ يعني اخر مرة سويت لو ضربت؟ لا، سويت، شنو ضربت؟ صار لي سنين. اه، ليش؟ ما يقوم. لا يا الله، لا، انت وصلت مرحلة البودره. يا بودرة، هيك هو نايم نايم ويزوع يسوي. ابو دمعه صار. ارحم فديتك يا المخفي. كفو. صار ابو دمعه. والله والله، صراحة يعني صراحة شباب، سندريلا كلش تعجبني، تعجبني ولايفك، يعني صراحة يعني ينسيك بشغلات، ينسيك هموم، تضحك وتشاقى وكذب، ترى هي دا تكذب دا تكذب، تقول لك سويت سويت، كذب، بس لسان، والله العظيم بس لسان، وما تعطيني اي واحد اذا ما يعجبها. قياساتي. قياساتك، زين. هنا عندنا ايد بيها 500 يورو. وايد بيها حب، تختاري من؟ 500 يورو. والحب. هنيك ونيك الحب، عربي بالحب، حتى الحب قام ينيج بدبي. اذا اجاك واحد قال لك عنده فلوس وطاش 1000 يورو وقال لك لمدة ساعتين، وانت صلختي وهو صلخ وما اعرف شنو، بس هو ما يقوم، قلتي له ليش؟ قال لك الا تحطين صبعك بطيزي، تخليها؟ ايه، ورجلي همات. وتخليها يعني ما يخالف؟ والله خليها، لكاني كنت ويا واحد ياكله. لا، بشرفك؟ والله العظيم كان ياكله. شلون عرفتي؟ وخاني، خاني ويا صاحبي اللي ياكله. والله العظيم راح اقنع، جاني فيديو رايحين الحفلة مال جاي ودق دق دق، شغل ببعضهم البعض. اقول لك قياساتي الالوان، تحياتنا للقيات. لا، عيب، ميرو وشه يزعل، لا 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 تجيبين طريقات، ميرو وشه يزعل. ميرو وشه منو هذا؟ ايبو وشه، ايبو وشه يزعل. ما اعرفه والله، عادي، خليه يضيفني، انا وياهم احب اللبق. اه، تحبين اللبق، زين، شدي لهم اصطناعي، شدي لهم. لك عندي 40 انش، مرة طلعت على البث انحضرت جلاد مصوره. لا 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 لا، لا تطلعين، واذا حضرتي هو الجلاد راح يدز لك حسابي، لان الجلاد صديقي. والله جلودي. وشوف اليوم الجلاد طبعا، شوف ايش دز لي. ايش دز؟ راح اشوفك. والله بالله الكريم وداعتي ساندريلا. لا عمي صادق. مايك ومكسر، مايك ومكسر، والله العظيم الجلاد دز لي هذا. وباع بعد ما كمل، شوف ايش دز بعد، حتى ما فاتح بعد. تيشيرت شبيه باعي. اوه، عراقنا العريق. شوفوا باعي بعد ما خلص، ساعة جدارية. إيه. ما خلص، ما خلص. ما عرفت الرومانسي. ما خلص، حتى شوكولاتة دبي دزلي. اوه لا. الله الكريم، تحياتي للجلاد. وهذا بشي ما اريد اقول شكو بي هذا الاخ. شنو بيه؟ تحياتي للجلاد. بالعكس الجلاد يعني ولا خير عليك. مهمي. محترم جدا. يابا بس تعبني، تعبني الجلاد، تعبني، راح احضره. لا لا، ليش؟ لا لا، بالعكس. يابا مليت مليت، رجل غامض، انا ما احب اسحب على واحد غامض. لا مو غامض، والله مو غامض، خوش شاب. يدري خوش شاب، بس تعبت تعبت. حتى voice ما يدز لي. لان اني من سالته قلت له يابا، قال لي حط ايدك كفين وقص كفين وصبعين. ها هو هذا ب 40 انش. اي خطير. ايش اسوي غامض؟ شو اسخم الغموض مالته؟ لك حاط لي صوره بيضه وسوداء، voice يخاف يدز. وعلى فكره وهاي مهم. هاي صديقتي دزها، شوفي حتى اسمها يعني. صديقتك اخوك؟ اي ذهب طبعا. اي والله هاي ميمي، شوفي ميمي. هاي جلاد دزل ميمي؟ اي والله العظيم. ما هاي اليوم استلمتني الظهر. ايه، هاي ميمي منو هاي؟ صديقتي ساندرا، صديقتي. يعني ماكو بينهم علاقه منا ومنا؟ لا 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 لا، اكبر من عندي يعني بعمري صديقتي. عادي. لا، هو الشباب لا. دائما يحبون الايشة على مود خبره. لا لا، صديقتي صديقتي. حطي هاي دزي لها اياها، وشوكولاته ومكسر وتيشيرتات. دا تشوف ابو سيف؟ دا تشوف ابو سيف؟ ابو سيف خلي ما يخالف، ابو سيف هم تحياتنا له. اي ساندرا حبيبتي. ايه. سولفي لي هسه. شو اسمه؟ مرتاحه بحياتك؟ مرتاحه؟ لا. لا لا، عوفي بالشقه، عوفي الشقه جديات، مرتاحه بحياتك؟ لا، دا اقول لك لا. ليش؟ تعبت. الزوج بنت الاوادم، الزوج شوفي. اذا ياكلون وين اجيب لك؟ يسوي اعلان، انت مسوي نزله بالصفحه مالتك اعلان. انزل فيسبوك، على الفيسبوك. اي اعلان يابا قبل لا تجي افحصك. عرفت؟ قبل لا تجي افحصك قولي له. ما هسه انا معجبه بجلاد، بس شكلي راح انهي العلاقه اللي ما بلشت اصلا. خوش ولد. زين شنو قضيه الايطالي؟ الايطالي هو هذا طليقي. طليقك؟ انت اول مره تزوجت الايطالي؟ هو متزوجه بس واحد ايطالي. زين منو كسر السده؟ منو فتح الموضوع؟ هو الايطالي. هم جبت الصيعين؟ لا، كان قداته، بس كنت افيك على اساس يعني ما قلت لك انا ما طول عنده فلوس يطلع يقول اساس شققني. اخو ما اعرف شنو. ايه وارحمني مهند. فدوه. ارحمني مهند، ارحمني. لا لا عارضج. زين تزوجتي قانوني؟ ايه قانوني. وهسه خلصتي من عندي انا اوراق ما اوراق، انفصلتوا؟ مهند ايه خلصنا. هسه يعني انت بعد ما مرتبطه بشخص بالاوراق، ما مرتبطه بشخص. لا. زين ليش ما تتزوجيني؟ ما هو قلت لك اني هسه منعجبه بهذا، بس شكلي راح امل. لا بالعكس، الجلاد قصدك؟ ايه. اني ابن جابر العلم الدبابه حبيبي، ابن جابر. بس عينه عينه على صاحبي الجلاد. لا لا باوع الجلاد، شوفي الجلاد والله السلام خالو على خالو. الجلاد طبعا شاب بعمرك. يعني لا بعمري، قال لي 47. لا لا لا، انا راح اشوفك صورته. شوفني. هذا الجلاد 47. لا لا هذا الجلاد شوفي. يعني ولد انا راح اشوفه الجلاد، انا اسف لانه الجلاد انا احبه صراحه. من العراق. الجلاد هذا الجلاد. انت نشت نفسك وانت ما تستحين، والله ما تستحين. من القحبه علي المنيوك قوم بي دنبك. شو شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ خير ابن طلع الزوج. صحتك عافيتك. طلع عن فضايح. لا، هو جلاد قلت لك. خلي يولي ناتش نفسه. شنو هذا؟ فيلم كرتون؟ مرتبطة بفيلم كرتون يعني؟ لا، بس هو مسوي يعني فد شيء على وجهه. وشام، لا والله ناي ترحين. شنو هاي؟ ادز لك الحقيقيه، مو ما عندي شيء ادز لك عليه. جايب فيلم كرتون؟ شايفني انت بالذكاء الاصطناعي؟ حتى ديوس حركب لي الجلاد. قلت لا، مو ذكاء اصطناعي، هذا عم مسوي وجهه على ما يطلع وجهه. الصغير يقعد راحة حنان الفتلاوي. منو؟ هو الجلاد. هلا طلعها الصورة الحقيقيه، انا اسف، بعد راح اطلع. ماشي، راح يخسرني شي اذا يظل غامض. اني حوصلتي الطق. لا، ما طلع عليه لانه ناس واقفة يمه. راح ادز لك صورته اذا عندك شيء. شنو، تليفون؟ اي، واتساب، عندك واتساب؟ لا، ما عندي واتساب، عندي سناب، انستغرام. اثنيناتهم ما عندي. تحياتي. نشوف، ادز على الخاص، لعد على الخاص هنا ادز لي صورته، بس لا تطلعيها، بشرفك لا تطلعيها. لا والله، حلفتني بالغالي. ليش هو ظل غالي؟ ظل غالي، لا كافة الجنسيات ما جو وياها، ظل غالي. ايطالي، افغاني، ايراني، عراقي، افتخر. ده كان يعني مو كان ما اسافر اجيبهم يمي. على رحمة على والدي. زين، اطيب بنية شفتيها من عدمن؟ من شي ان. شي ان شنو يعني؟ موقع تشتري منه اغراض. ها، تشتري جاهز ابو المي الحار. الله، احلى موقع هذا شي ان. تحياتنا شي ان. تعرفين علي الرئيس؟ علي ريس منو؟ انت صديقه قبل وياه، يعني صديقه وتسولفون. اني صديقه وياه؟ اي. واحد. اشوف شيء، ممكن اشوف شيء ممكن تعرفيه. حبيبي. لا، تعرفين، انت تعرفيه، ساندريلا حبيبتي خالد. والله؟ والله تعرفيه، على الرئيس تعرفيه. وين؟ والله واحد يجي اسمه. لا، تعرفيه يا معودة، لا وين دغس؟ اشوف، اطلع صورته. بابلو اسكوبار، بديتك. دير بالك، البو سكوبار ترى مزلاقه. ايه، ده يكتب لي ياخذني لاستراليا. ايه، شفت شلون زاحف هذا طلع؟ اجانو. والله تعرفيه، بس انت ما اعرف. اكتب بس يعني بالبحث. لا، صديقك وياك هنا، ضايفتك وضايفته، ايش فيك؟ انا ضايفه واحد اسمه، شنو اسمه؟ علي شنو؟ على الرئيس. علي الرئيس. اني لا والله ولا اعرفه. هسه راح اشوف اياه. وين طلعوا فيديوهاته؟ لا، ما طالعوا وياه ولا مره. يا تعال. هذا والله ما ده أعرف. يزحف، ده كان يزحف البنية، قالها انا اسد باعي. هذا يفيدك. هذا لما تكون مدمن تيك توك. هذا يفيدك. هذا يفيدني؟ تدري ليش يفيدك؟ شوفي، قلبه طيب وما عنده اوراق، وانت عندك اوراق. اه، لا، ما عندي انا اوراق. لا والله؟ انا ما عندي اوراق، اقامتي مؤقته. يعني ما يقدر تسافرين، تروحين تجين مثلا؟ لا والله، بابلو علوتك يابا، لا. ليش ما اتزوجك واسوي لك اوراق مال زواج يعني؟ وين عايش انت؟ انا عايش ببلغاريا، انا متجنس، انا من 94 هنا. بلغاريا؟ معود بلغاريا مو هذول التقفيص وما تقفيص؟ والله كذب، والله ما في شيء، بلد امن وهادي. لا، شيلنا البلغاريا معود ابو حسين. ليش، اسمعيني ام حسين، بس الاوراق، لا اني تشك ولا لي شغله بيك، بس الاوراق. صدقتك ابو حسين. والله يابا، والله ما اغدرك، والله خاله، والله. هي ما طول بلشت بخاله. هاي المصياده. جديات والله اسوي لك شان والله على مال زواج اذا تريدين، بعد الشقة يعني. والله. والله العظيم يعني بس هيك حبر على ورق، بس انت مجبوره تعيشين هنا 3 اشهر، مجبوره. 3 اشهر هنا يمك؟ اي مجبوره لان control. 3 اشهر ونجيب مهاجرين صغار. لك لا ماكو شيء، ماكو شيء، صدقي ماكو شيء، صدقي. نطلع مهاجرين صغار يهاجرون ويانا. لا لا، ما حد يهاجر. هسه معنا شلون الجو يمكم؟ تبدل لو بعد؟ لا، الصبح كان شمس، بعدين قامت تمطر. حلو. انت ليش ما متزوج؟ والله خالة انا احكي لك اياها العدل. ايه.